لكم تم تنظيم هذا المهرجان ديال سيدي قاسم بوعسريه من الفتره الممتده ما بين 23 حتى 27 في اطار شعار ديال الفارس المغربي اكثر من 12 قرن ديال الوجود. والغايه من هذا المهرجان حاولنا ما امكن نخرجوه من الطقوس العاديه ديالو باش ما يبقاش مختصر على الانشطه ديال التبوريضه وانشطه ديال السهرات الفنيه، بل حاولنا باش نحافظوا على الطابع الديني الروحي للولي الصالح سيدي قاسم بوعسريه. ولما لا نحاولوا ادعم قطر التنميه بالاقليم وبمدينه سيدي قاسم. حنا او الطموح ديالنا كمشروع لا ساكنه لا المنتخبين انه هذا المهرجان وهذا الحدث وهذا العرس الكبير يكون على الصعيد الوطني، لانه حنا هذا الشيء نظمناه بمجهودات خاصه من المجلس بدعم من وزاره الداخليه. بغينا الوزارات المعنيه الشباب والثقافه ساهم معنا في هذا المهرجان باش نخرجوه من الطقوس ديالو ويولي مهرجان توا كبير ووطني كباقي المواسم الكبرى. بالنسبه للسهرات الفنيه اللي تنظمت البارح الخميس وغتنظم اليوم الجمعه والسبت، فيها تقريبا واحد 7 الفنانه كبار على الصعيد الوطني مشهورين ومعروفين، بالاضافه الى فنانه محليين وفولكلوريين اللي في تعداد يتجاوزوا 14 واحد، واعطيناهم الاولويات هاد الفنانين المحليين باش ندعموهم ونساندوهم باش نوقفوا معهم باش يزيدوا لقدام. وبالنسبه كما لاحظتوا التجهيزات تغيرت، انا ولينا خيام كبار بالاضافه للمدرجات باش نحاولوا ما امكن انه الزوار ديالنا يلقاو الراحه ديالهم باش يستمتعوا بالفرجه. ومرحبا بهم. بطبيعه الحال تنشكروا السلطات الاقليميه في السيد العامل اللي تدعمنا وساهمت معنا من اجل التنظيم ما هو امني وما هو تنظيمي. بالنسبه احنا في يعني من المرتقب اننا نوصلوا تقريبا واحد نصف ديال الزوار في هاد 5 ايام.